أبناء وبناتي طلبة الثانوية العامة، برحب بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامجكم الجيولوجيا والعلوم البيئية. اتكلمنا الفترة اللي فاتت والحلقات السابقة على النقل والترسيب. عرفنا إن في عوامل سطحية خارجية على سطح القشرة الأرضية زي الرياح، زي الأنهار، زي السيول والأمطار. وصلنا مع بعض للأنهار، وعرفنا ان الانهار عباره عن مجاري مائيه بتبدا تتكون، عباره عن مجموعه من الجداول بتتقابل مع بعض وليها عامل هدمي وعامل بناء، مع ملاحظه ان الانهار تعتبر اهم عامل هدمي او اهم عامل من العوامل عامه اللي موجوده على سطح القشره الارضيه من العوامل الخارجيه. وصلنا مع بعض المعلومه مهمه ان الانهار وهي ماشيه سرعه النهر بيأثر على الحمولة اللي شايلها. تفتيت المية بتاعت الأنهار بتأثر على الجوانب وعلى القاع بمعدل أكتر من الجزء الداخلي. ليه؟ نتيجة الاحتكاك. قدرنا نوصل لمعلومة مهمة برضو تاني. لو أنا بصيت على صخور موجودة في قاع النهر، إيه الشكل بتاعها؟ يعني ممكن في الامتحان يجيب لي مجموعة من الصخور، صخور مبرية ومصقولة ومستديرة الزوايا، وصخور خشنة وليها زوايا حادة وغير مستديرة. ويقول لي أي نوع من الصخور تتوقع أنه كان موجود في قاع النهر؟ على طول أنا هستنتج اللي موجود في قاع النهر ده مش كان فيه احتكاك بين مياه الأنهار وهي ماشية مع هذه الصخور؟ طبعا. الاحتكاك ده بيعمل ايه؟ بيبري، بيثقل، بيخلي الصخر ياخد شكل مستدير. يبقى على طول هقول له ان الحصى المستدير المصقول اللي واخد شكل مبري ده اللي هو كان موجود في قاع النهر. طيب، سرعة النهر تتوقف على مجموعة من العوامل. الحمولة بتاعت النهر فيها مجموعة من العوامل، حمل معلق، حمل ذائب، حمل قاع، الحمولة اللي هي الأحجام المتوسطة. كل ما مشينا جنب الشواطئ النهرية كل ما لاحظنا الالتواءات، عشان كده بنقول ان حركة المياه على الشواطئ بتساعد في تكوين الالتواءات والمياندرات. تعال نشوف العامل الثالث النهاردة اللي هو بيتوقف عليه سرعة النهر، وهو اختلاف صلابة الصخور في قاع النهر. هنا بيساعد على نشأة المساقط المائية. ازاي بتنشأ المساقط المائية اللي هي الشلالات؟ برضو دي شكل من اشكال النحت المتباين. لما بتمر المياه فوق طبقة صخرية صلبة بتعلو طبقة رخوة، ايه اللي بيحصل؟ بتتآكل الطبقة الرخوة بفعل المياه مع عوامل تانية، وبالتالي بتصبح الطبقة الصلبة شديدة الانحدار وبتكون مرتفعة. هنا بيبدأ يظهر المظهر الطبيعي لمساقط المياه اللي احنا بنقول عليها مثال للنحت المتباين. يمكن اشهر مثال عندنا اللي هي مساقط شلالات نياجرا اللي هي موجودة بين كندا وامريكا. العامل الرابع اللي موجود في الانهار وهو المناخ. هل المناخ ليه دور في تحديد شكل مجرى النهر؟ طبعا. ليه؟ لان لو المناخ عندي الحالة الأولى إذا كان رطب، يعني إيه رطب؟ يعني في مناطق غزيرة في المطر بتاعها، ده بيساعد عوامل التعرية التانية زي التحلل مثلا والجاذبية، بتساعد على تآكل الأخدود. هنا يتسع مجرى النهر. ركز في الحتة دي. يبقى لو المناخ رطب بيتكون أخدود بيتآكل وبيتسع مجرى النهر بسبب زيادة كمية المية. طيب، ده لو كان المناخ رطب. طب في حالة لو كان المناخ جاف، أبص ألاقي هنا لو المناخ جاف بيكون قوي، يعني بيحتفظ بالحمولة بتاعته. عشان كده بيبدأ ينحت أخدود، النهر بيبدأ ينحت أخدود عميق زي اللي موجود عندنا في نهر كولورادو، مثال واضح جدا في أمريكا الشمالية. طب ده كان العمل الهدمي. تعالوا نشوف مع بعض كده العمل الترسيبي للنهر أو عمل النهر في الترسيب. عشان يبدأ عمل النهر في الترسيب يبقى لازم فيه عدة عوامل.
اول حاجة عندي سرعة التيار. بديهي كده امتى بتقل سرعة النهر؟ بيقل سرعة النهر بسبب وجود عوائق. يعني مثلا لو اي عائق اعترض مجرى النهر وهو ماشي، او لو قل انحدار المجرى زي الموجود عندنا في مصبات الانهار. ايه اللي بيحصل هنا؟ احنا بنتكلم على سرعة تيار. بيبدأ يفقد النهر القدرة على نقل الحمولة، وبالتالي بتبدأ تترسب الحمولة بتاعته. الحاجة التانية، لو بصينا على حجم المية، يبقى أول حاجة سرعة التيار، تاني حاجة حجم المية. لو قلت حجم المية، يبقى لما نقدر نقول إن قلة حجم الماء في النهر بسبب يا إما بخر أو المية اتسربت في صخور مسمية، يبدأ هنا يرسب النهر الحمولة بتاعته. أنا بتكلم على عوامل الترسيب. إمتى بيتم الترسيب؟ لو النهر المية بتاعته مرت في صخور مسمية أو شقوق، أو حصل فيه عملية تبخر. الحالة الثالثة بتاعة التيار المائي، لو النهر صب في مياه ساكنة. بلاحظ هنا حاجة مهمة، إن رواسب الأنهار بتبدأ تكون متدرجة. يعني إيه اللي أنا بلاحظه؟ ألاقي إن الحصى والمواد الغليظة بتكون فوق ناحية الوادي، يبدأ في النص ألاقي بتترسب الرملة والرواسب الدقيقة، وعلى الجوانب أبص ألاقي في الرواسب اللي أدق وأدق. يعني معنى كده إن في هنا تدرج في الحبيبات أو بتاعة ترسيب الرواسب النهرية. ده بيساعد على تكوين الشرفات النهرية. الشرفات النهرية عبارة عن أسرة نهرية بتاخد شكل الشرفة أو المصاطب، ودي بتحصل في حالتين مهمين جدا. أول حاجة مع تغير منسوب المياه عند الفيضان. تاني حاجة على جانبي النهر لما النهر يبدأ يجدد شبابه. مع العلم بأن حاجة مهمة جدا لازم أكون عارفها، إن الشرفات العليا هي الأقدم من الشرفات اللي أسفلها، وكده نقدر إن احنا نشوف الشرفات أو الأسرة النهرية على جانبي النيل وفي الوجه الإبلي، وفي نفس الوقت أقدر أشوف الكلام ده في وادي فيران في الطريق لسانت كاترين. اتكلمنا مع بعض عن الأنهار والعمل الهدمي للأنهار والعمل الترسيبي، ووصلنا لمعلومات مهمة عن الأنهار، ويمكن ناخد بالنا منها وإحنا ماشيين كده وشايفين نهر النيل عندنا شريان الحياة اللي كلنا بنتكاتف عشان نحافظ عليه من أي نوع من مظاهر التلوث، لأن هو ده شريان الحياة بالنسبة لينا والمعظم دول أفريقيا. لو أنا تابعت كده وبصيت على جوانب نهر النيل في مناطق معينة، أبص ألاقي فيه التواءات وتعرجات. هبقى ماشي مع حد معايا أقول له على فكرة أنا عارف إيه سبب الالتواءات دي. إيه سبب الالتواءات؟ هتقول له النهر هو ماشي النحت في الجزء اليمين أكتر من الجزء الشمال أو العكس. طب عرفت إزاي؟ لأن حصل فيه تآكل على شواطئ النهر، وده بيؤكد لنا إن دي حاجة اسمها نحت متباين. يبقى أنا عندي كده عرفت إن في حاجة اسمها نحت متباين في الرياح بتكون مصاطب، نحت متباين في الأنهار بتكون مياندرز أو التواءات أو تعرجات. في نحت متباين في الأنهار بس مش موجود عندنا بكميات كتيرة، لكن أشهر حاجة اللي موجودة في شلالات نياجرا عبارة عن مساقط مائية. اتكونت إزاي المساقط المائية؟ الأنهار وهي ماشية بتمر على طبقات من الصخور. دايما بنقول نحت متباين يعني صخور متفاوتة الصلابة. بتخيل لو كانت الطبقة دي صلبة والطبقات اللي تحت رخوة، لما النهر بيعدي أو المية بتعدي بتاكل الرخوة بمعدل أكبر من الطبقات الصلبة. بتظل الصلبة بارزة فترة طويلة، بعد كده بفعل الجاذبية بتبدأ تنزل، وهنا بتساعد على تكوين المساقط المائية أو الشلالات. طيب هنتكلم على موضوع جديد دلوقتي اللي هي الدلتات. ايه هي الدلتا؟
وجاية من اسمها. الدلتا بتشبه الحرف اللاتيني دلتا. بتبدأ تتكون امتى؟ لما بتتقابل مياه الأنهار مع مياه البحار والبحيرات، يبدأ يرسب بقى أي حمولة النهر شايلها وتبدأ تتكون الدلتا. بس شرط أساسي إن لابد أن تخلو التيارات البحرية من التيارات الشديدة. يبقى في الحالة دي بنقدر نقول إن شرط تكون الدلتا أن يكون التيار البحري ضعيف أو غير شديد. طيب لو كان البحر تياراته كتيرة، إيه اللي بيحصل هنا؟ القاع بتاعه بيميل للهبوط. هنا لا تتكون دلتات للأنهار، لكن إيه اللي بيحصل؟ بيدينا مصب عاد. عشان كده بتكتسح التيارات كل ما يرسبه النهر. يبقى في الحالة دي نقدر نقول إن الدلتا بدأ يحصل فيها تفرع، والكلام ده احنا واخدين بالنا منه. سهل الدلتا اتفرع لفرعين أو أكتر. لو فاكر زمان كان دلتا نهر النيل كان فيها 7 أفرع. ال7 أفرع دي كانت بتصب في النهر. طيب بعد كده كانت بتصب في البحر. بعد كده أبص ألاقي بدأت تندثر هذه الأفرع بسبب ترسيبات النهر اللي كنا بنتكلم عنها، لغاية ما اتبقى حاليا فرع رشيد وفرع دمياط. طب ايه اللي بنلاحظه في رواسب الدلتا؟ رواسب الدلتا مهمة جدا، بنسميها رواسب الدلتا الشاطئية ذات القيمة الاقتصادية. هنفهمها يعني ايه. الرواسب دي موجودة في منطقة الدلتا، بتمتد لأكثر من 10 كيلو متر جوه البحر المتوسط، وده اللي بنسميه مخروط الدلتا. يبقى لو سألني هنا يقول لي ايه هو مخروط الدلتا، هقول له هي عبارة عن رواسب دلتاوية، دلتا شاطئية، امتدت في منطقة الدلتا شمالا لأكثر من 10 كيلو متر داخل البحر المتوسط. عبارة عن رواسب مصنفة ومتدرجة. يعني ايه؟ يعني كل ما بيزيد العمق كل ما بلاقي الرواسب بدأت تقل في حجمها. يعني بدأت من عند الشاطئ، حصى ورمال قرب الشاطئ. طيب لو تعمقت جوه هبص الاقي الغرين والصلصال في المناطق الأعمق، لغاية ما الاقيها تحتوي على رواسب معدنية ذات قيمة اقتصادية. عشان كده بنقول إن الرواسب الدلتاوية رواسب معدنية ذات قيمة اقتصادية، زي مثلا ألاقي الذهب، ألاقي الماس، القصدير والأليمنايت، ودي كلها عبارة عن رمال بيطلق عليها اسم الرمال السوداء. ليه؟ هنا بتبدأ تظهر الرمال السوداء بوضوح. عندنا في مصر في شمال الدلتا وعلى الساحل ما بين رشيد لغاية العريش شرقا أبص ألاقي منطقة الرمال السوداء. طيب منطقة الرمال السوداء دي بتتميز بإيه؟ فيها معدن المونازيت، وده بيحتوي على اليورانيوم المشع، معدن الأليمنايت والزركون، ودي معادن لعنصر الزركونيوم اللي بيستخدم في صناعة السيراميك. عشان كده بنقول ده مهم جدا. بالإضافة ليه مجموعة تاني من المعادن زي مثلا المعادن، لا معلش هنأجل دي شوية، مجموعة من المعادن برضو كلها دي بتستخدم في بعض الصناعات، لدرجة ان احنا دلوقتي بنستغل منطقة الرمال السوداء في الحصول على الطاقة منها. هنعدي تكوين الشرفات النهرية ومخروط الدلتا. تمام؟ نيجي بقى نتكلم مع بعض عن عمل النهر في مراحله المختلفة. بلاقي ان النهر بيمر بدورة، الدورة دي فيها كل التغييرات اللي بتحصل على النهر. يعني ايه تغييرات؟ يعني الاقي فيه مراحل. يعني هنفاجأ مع بعض دلوقتي ان النهر بيمر ب3 مراحل: مرحلة شباب، مرحلة نضوج، مرحلة شيخوخة، وفي بعض الأحيان بيرجع يتصابى من جديد. طبعا الكلام ده بنلاقيه في البشر، لكن لما الاقيه في النهر دي حاجة تخلينا نستعجب شوية. عشان كده هنتكلم بالتفصيل عن كل مرحلة. يعني ايه مرحلة شباب في النهر؟ الاقي المرحلة دي بتتميز بجداول كتيرة محفورة، وديان، فروع،
النهر بيزيد فيه سرعة التيار، ما بيكونش منتظم في انحداره مع زيادة النحت، وبيقل الترسيب بسبب الحركة السريعة للمية، وده طبعا يساعد على تكوين البحيرات ومساقط المية اللي هي الشلالات. اتساع الأخاديد إلى وديان، وده بيدي قطاع النهر على شكل حرف في ضيق. يبقى ركز لي في الكلام اللي قدامك ده وشايفه كويس. سؤال واضح جدا، ما هي مميزات النهر الشاب؟ هتقول لي ايه مميزاته؟ عد معايا كده. بيشتد في المرحلة دي أول حاجة حفر الجداول والوديان والفروع. تاني حاجة سرعة التيار، ما هو شباب بقى وبيجري بسرعة. غير منتظم في الانحدار، ادي النقطة الثالثة. النحت فيه بيزيد والترسيب بيقل. يبقى لو أنا حطيت معادلة هنا وتوازن ما بين النحت والترسيب في مرحلة الشباب، هلاقي إن النحت زيادة والترسيب قليل. طب ده هيكون إيه؟ هيكون بحيرات وهيكون مساقط مائية. يبقى أقدر أقول إن الشلالات بتبدأ تظهر في مرحلة الشباب. طيب قطاع النهر واخد حرف في ضيقة. في ظاهرة هنا بتظهر في مرحلة الشباب، ودي اسمها قصر الأنهار. وعايزك تركز معايا يعني ايه قصر الأنهار. يعني بيحصل تفاوت لأفرع النهر في النحت. بيكون مستوى مياه الفرع في النحت القوي أقل من مستواه في الفرع الثاني اللي هو الضعيف، وكده بيكون مصب ليه أو بيقصره بالكامل. في نهاية المرحلة بيصبح مستوى انحدار النهر كبير. طيب نفهم مع بعض يعني ايه مرحلة شباب. يعني النهر ماشي بسرعة جدا، انحدار شديد، نحت اكتر من الترسيب. ليه؟ احنا قلنا ان كل ما زادت سرعة النهر كل ما قدر يشيل حمولة كل ما قدر ينحت. طب ايه بقى ظاهرة قصر الانهار؟ بنتخيل فرعين ماشيين مع بعض في النهر، فرع ضعيف وفرع قوي. يعني ايه فرع ضعيف؟ يعني النحت فيه ضعيف، وكل ما النحت كان ضعيف كل ما منسوب المية بيقل. يعني عايزك تتخيل الشكل كده، لو انت واقف كده على شط البحر وبتلعب كده في الرملة، وجيت حفرت حفرة وبدأت تظهر منسوب مية في الحفرة دي. طيب لو عمقت الحفرة أكتر، ايه اللي هيحصل لمنسوب المية؟ هينزل. يبقى أنا كل ما بعمق الحفرة كل ما منسوب المية بينزل لتحت. يبقى نقدر نقول ان الفرع ألف مثلا فرع ذو نحت قوي. يبقى استنتج كده منسوب المية اللي هي مستوى ايدي ايه اللي هيحصل؟ هينزل. مستوى المية في الفرع ب ضعيف، يعني النحت ضعيف، يعني منسوب المية زي ما هو. يبقى الوضع الطبيعي طول ما الفرعين ماشيين جنب بعض هلاقي الفرع ذو النحت الضعيف يصب في الفرع ذو النحت القوي. يبقى نقدر نقول ان في نهاية الحركة الاقي يصبح الفرع ذو النحت القوي مصبا للفرع ذو النحت الضعيف. ودي اللي احنا بنسميها ظاهرة قصر الانهار او تفاوت افرع النهر في النحت. في النهاية خالص بيتلاشى الفرع الضعيف وبيتحول الى منحدر قوي. دي الظاهرة اللي هي بنسميها ظاهرة قصر الانهار في النهر في مرحلة الشباب. وخد بالك قطاع النهر في مرحلة الشباب بياخد حرف في ضيقة. ليه؟ النحت أكتر من الترسيب. تعال نشوف المرحلة الثانية في مرحلة النهر وهي مرحلة النضوج. يعني ايه مرحلة النضوج ويعني ايه نهر ناضج؟ بيتسع الوادي إلى أقصى مدى. القطاع بتاعه بياخد شكل حرف في متسعة، وبيبدأ يتساوى هنا معدل النحت والترسيب. يبقى أنا وأنا عايز أحط مقارنة، في ضيقة في الشباب، في متسعة في النضوج، نحت أكتر من الترسيب في الشباب، نحت بيتساوى مع الترسيب في النضوج. بتبدأ تزيد في المرحلة دي التعرجات والالتواءات النهرية مع البحيرات القوسية، مع ملاحظة مهمة، بتختفي تماما مساقط المياه أو الشلالات. دي اللي هي المرحلة الثانية اللي هي مرحلة النضوج. وببساطة جدا النهر هنا بيختلف تماما في شكله.
المرحلة الثالثة وهي مرحلة الشيخوخة. ايه مرحلة الشيخوخة؟ بيبدأ هنا يقل انحدار النهر، وبالتالي سرعة سريان المية بتقل، وبالتالي بيتبعها بتقل قدرة النهر على النحت. طب ايه اللي بيحصل هنا؟ بيبدأ يزيد الترسيب. المنطقة اللي بيقول إليها مجرى النهر بنسميها سهل منبسط. هنا النهر بياخد شكل قطاعه واخد شكل قوس، وبنسميه نهر شيخ. ليه؟ لأن بيقل التقوس كل ما قربنا من المصب. بص بعد كده على المرحلة العجيبة اللي بتحصل في النهر، اللي احنا بنسميها مرحلة تصابي الأنهار أو إعادة الشباب. امتى بتحصل المرحلة دي؟ بيقابل النهر مجموعة من العوامل الجيولوجية بترجع النهر لشبابه مرة تانية بعد ما بلغ مرحلة الشيخوخة. بس امتى بقى؟ بشرط أساسي، لما بتتكون هنا حركات أرضية رافعة بتروح رافعة الصخور من باطن الأرض، فعملت زي ما شبه اعتراض لمجرى النهر في صورة طفوح بركانية. نقدر نقول ان الطوق مرتفع. ايه اللي بيحصل هنا؟ لما مية النهر بتمر على هذا النتوء المرتفع او الطفح البركاني، بيبدأ النهر هنا يعيد شبابه من جديد، بيقل الانحدار، وبعد كده بتبدأ تزيد سرعة تيار المية، يبدأ هنا ينحت المجرى بتاعه من جديد. طيب لما بيبدأ ينحت المجرى بتاعه من جديد يبدأ يعمق المجرى، بيقل التآكل على الجانبين أو ممكن يتوقف نهائي، والشكل بتاعه بيروح واخد شكل الشرفات النهرية اللي احنا قلنا عليها. ناخد مع بعض كده مجموعة من الملاحظات على شكل النهر. أول حاجة، قطاع النهر أو شكل القطاع أو البروفيل بيتغير بتغير عمل النهر وعمره. النهر بينحت في مجراه بشدة عند المنبع، وده بيساعد مجموعة من عوامل التعرية، بيصبح قطاعه واخد شكل حرف في. نيجي بقى نشوف عند المصب، مستوى القطاع تقريبا بيكون قريب أوي من المستوى الأفقي، أو نقدر نقول إن في مستوى سطح البحر. في الحالة دي النهر هنا بيديني شكل قوس. نشوف مع بعض العامل اللي بعد كده وهو المياه الأرضية. إيه هي المياه الأرضية؟ لما يجي نتكلم عنها هي عبارة عن مياه موجودة في مسام الصخور تحت سطح الأرض. مصدر المياه الأرضية جاية من الأمطار، زي ما قلنا قبل كده مصير الأمطار مياه جوفية، أو المياه الأرضية اتكونت من الجليد اللي جاي من اللي اتسرب من خلال الأرض عن طريق مسام الصخور أو الشقوق والفجوات والفواصل اللي بينها وبين بعض. عشان كده بتتكون في الأرض. وبلاحظ حاجة مهمة جدا ويمكن احنا خدناها في إعدادي، إن المية دي بتتصاعد بواسطة الخاصية الشعرية أو امتصاص المية عن طريق جذور النباتات، وده بيساعد طبعا على تصاعد المية من باطن الأرض. هنا بنسمي مستوى ماء التربة بمنسوب المية، أو نقدر نقول هو مستوى المياه الذي تتشبع أسفله جميع المسام والشقوق والفراغات بالمية. نركز فيها مرة تاني. منسوب المية بيوصل لمستوى معين في الأرض، فبنقول إن المستوى ده هو المستوى بتاع المية اللي كل الصخور اللي تحت منه اللي هي فيها مسامات وشقوق اتملت تماما بالمية. يبقى لو أنا كشفت عن المية الأرضية صخر من الصخور كله مسامات، لقيت منسوب للمية، هقول إن ده مستوى ماء التربة. ألاحظ حاجة مهمة جدا، نكمل الباقي. يختلف عمق المستوى ده، بس يختلف نتيجة إيه؟ إذا كان قريب من السطح أو إذا كان بعيد.
طب إذا كان مستوى المية ده قريب من السطح عند البحار، أبص ليه قريب جدا من سطح الأرض. في المناطق الجافة يكون بعيد، في المناطق الرطبة بيكون قريب من السطح. يعني إيه؟ نفهم الكلام ده كويس. مجرد ما هحفر بالقرب من سطح البحر هلاقي المية متشبعة داخل الصخور. ليه؟ لأن هنا منسوب المية زاد. طيب لو أنا رحت في منطقة صحراوية وبحفر، لا يمكن طبعا هلاقي مية بالقرب من سطح الأرض، هلاقيها عميقة جوه. يبقى كل ما دخلت منطقة جافة ألاقي منسوب المية تحت، كل ما رحت ناحية منطقة رطبة، بحار، أنهار، تربة زراعية، غيره، ألاقي المناطق اللي هي المستوى المية اللي بيتشبع فيه قريبا من السطح. أبنائي وبناتي طلبة الثانوية العامة، لما تعرفنا على الأنهار ومراحل النهر اللي بيمر بيها، وعمر النهر بيتنوع وبيختلف حسب كل مرحلة، في مرحلة شباب، في مرحلة نضج، في مرحلة شيخوخة، في مرحلة تصابي النهر أو إعادة الشباب، عبارة عن حركات أرضية رافعة، يعني براكين طلعت في قاع النهر تحت، عملت نتوء، عملت ارتفاع، بيجي مية النهر بتعدي، بتفقد الرواسب بتاعتها، بتزيد سرعتها في الاتجاه التاني، عشان كده بنقول إن هي عدت على مرحلة تصابي الأنهار أو إعادة الشباب من جديد. اتكلمنا عن المياه الأرضية، وعرفنا إن المياه الأرضية موجودة في جوف الأرض في صخور مسمية. يا ترى هل المياه الأرضية بتتحرك أو ما بتتحركش؟ ده اللي احنا هنعرفه في الحلقة الجاية. شكرا وإلى اللقاء.